أقوى جوالين يتحدوا بعض في المواصفات في الأندرويد. نتكلم على سامسونج جالكسي نوت 9 ضد نفس الهواوي ميت 20 برو. خلينا نشوف التحدي سوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف، وأخيرا نتكلم على النوت 9 والميت 20 برو. الجوالين هذول الشركات بالفعل تعبت السنة هذه وجابت فيهم مواصفات وخصائص جدا كبيرة. قبل ما نبدأ في المقارنة نعطي التذكير الدائم، المقارنة في بعض نقاطها انت اللي حتكون الحكم، لانه مثلا بالصوره والوانها بعضكم يحب الوان تكون غنيه، بعضكم يحب الالوان تكون طبيعيه، فهذا الشيء تابع لكم. فانت تابع معنا النقاط ونشوف اي الجوالين بالفعل حيكون هو البطل. وبسم الله نبدا اول شيء بالتصميم. التصميم والبناء. تصميم النوت 9 جاء مطابق للنوت 8، والفلسفه والدي ان اي حق سامسونج في نفس التصميم خلال اخر عامين. ساندويتش زجاجي بحواف ألومنيوم وشاشه كبيره، كاميرتين محمية ببرواز خفيف وبصمة في الخلف. التصميم بشكل عام ما فيه عيب أبدا. أيضا تصميم الميت 20 برو مختلف عن الأجيال السابقة، تصميم ساندويتش زجاجي بحواف ألومنيوم ونقوش خلفية جمالية تقلل من نسبة انزلاقه في يدك. تصميم مميز للكاميرات والفلاش من الخلف، ما في برواز يحمي ولكن في نتوء على الكاميرا، نوتش قابل للاختفاء، وذكن صغيرة، هذا اللي تكلمنا على الجهة الأمامية. ولكن أيضا ما في عيب من ناحية التصميم أبدا. نتكلم على كل الاثنين وصلوا إلى نتيجة جدا كويسة في التصميم آخر كم سنة. الكفة هنا أكيد حتكون تعادل، شيء منطقي. النوت أنيق وحل عيوب التصميم السابقة، أما الميت قدم تصميم جديد بنوتش مقبول من الجهة الأمامية وقابل للإخفاء، وتصميم كاميرات خلفي مميز، يعني حيفرق عن الكاميرات كلها اللي موجودة في الجوالات الذكية في هذه الفترة. كمان لازم نذكر أنه جمال التصميم ذوق شخصي، فأنت تبدأ احسب النقاط على ذوقك أنت. لو بدل النوت 9 كان معاي الجالكسي S9 بلس كان الموضوع حق الديزاين والشاشة حيكون جدا متقارب بشكل جدا كبير. هذا أول ما تشوف تحس إنه أصلا S9 بلس، ولكن ما علينا. خلينا نرجع للشاشة وخصائص الشاشة. الشاشة النوت 9 تجي بشاشة 6.4 إنش تغطي 83.5% من الواجهة، دقتها 2960 في 1440 بكثافة 516 بكسل للإنش، حوافها المائلة تقدم لك اختصارات وكمان تدعم القلم. الميت 20 برو شاشته 6.39 إنش تغطي 87.9% من الواجهة، دقتها 3120 في 1440، نتكلم على كثافة 538 بكسل في الإنش الواحد، حوافها أيضا مائلة ولكن بدون اختصارات اللي موجودة على النوت. كل الجهازين شاشتهم محمية بطبقة الغوريلا جلاس. الكفة ترجح عند مين؟ كل الجهازين يقدمون شاشات ممتازة. إذا تكلمنا من ناحية الأرقام، الميت 20 برو المفروض يعطيك دقة وكثافة بكسلات ويستحوذ على نسبة أكثر من الواجهة، فبالأرقام وتقنيا حتروح النقطة هنا للميت 20 برو مع كامل التقدير. لا، نفس النوت 9. شخصيا أحس عرض الجوال باليد أنسب للأعمال من جوال أسخف، فهذا أيضا تقدير ونسبة شخصية. هنا النقطة تروح لعند الميت 20 برو، انت عندك الخيار تضبط النقاط على حسب اختيارك. من ناحية المعالج أكيد كل واحد من الشركات يقدم آخر التقنيات في المعالجات، فنتكلم هنا عن الكيرن 980 ونتكلم هنا أيضا عن الإكسينوس اللي من نفس سامسونج، فكل الاثنين أدائهم جدا قوي وكل الاثنين نظامهم الأندرويد. فخلينا ندخل على المعالج وكمان النظام. النوت 9 يجي بالأندرويد أوريو 8.1. سامسونج طورت واجهة تاتش ويز ولا زالت تطور وتقدم اختصارات ومزايا مفيدة. على سبيل المثال عندنا لقطات الشاشة الطويلة وصناعة الجيفس، وهذا بالاستفادة من القلم اللي أيضا تم استغلاله بطريقة جيدة مع النظام في هذه النسخة. أيضا سامسونج تقدم لك الكثير من الاختصارات من خلال الشاشة المائلة، لدرجة أنه في مجموعة من الاختصارات يمديك تحملها وثبتها. الميت 20 برو يجي بنظام الأندرويد 9 باي وواجهة هواوي 9، تقدم خصائص كثيرة مفيدة من جانب الاختصارات مثل الطرق على الشاشة لالتقاط لقطة للشاشة وغيرها الكثير، وتسجيل الفيديو، أشياء مرة ممتازة. أكثر ما يميز النظام هنا هو دعمه للذكاء الاصطناعي اللي يفيدك في أمور كثيرة مثل تركيز جهد الجهاز في تطبيق معين وعمر البطارية والتصوير وحتى برامج الخرائط وغير الكثير. الكفة هنا ترجع عند مين؟
الكل ممتاز وكلهم أندرويد. صح نوعا ما تتأخر سامسونج في التحديث، وأيضا الميت جاب الباي، بس نقول إنه سامسونج تعبت أكثر على الاختصارات اللي بتغير تجربتك كرجل أعمال، خصوصا إن النسخة حقت الأندرويد 9 برضو صارت قريبة جدا. الكفة هنا حتكون تعادل. المعالج، النوت 9 يمتلك معالج الإكسينوس 9810 بطول 10 نانومتر، يمتلك 8 أنوية بترددات 2.7 و 1.8 جيجا هرتز. أداؤه ممتاز جدا ويغطي احتياجات الجهاز بشكل كامل في مختلف الاستخدامات، من عمل أو لعب أو حتى الحفاظ على البطارية، وفي أنماط تخلي المعالج يضبط لك أمورك ويعطيك زي القدرة الهائلة. أيضا الميت 20 برو يملك معالج الكيرن 980 بطول 7 نانومتر، 8 أنوية بترددات 2.6 ل 1.9 ل 1.8 جيجا هرتز. المعالج الجديد يعتبر قفزة كبيرة مقارنة بالمعالج السابق في سلسلة الميت، وقدر يقدم أمور عديدة مفيدة في الميت ما كان يمكن تشوفها لولا مثل الشحن العكسي اللي بنتكلم عليه بعد شوي. طيب الكفة ترجع عند مين؟ المعالجين يعطوك أداء جدا عالي وقوي، ما حد يقدر ينكر أنه كل واحد من هذول بيست وحش في طريقة ما. قاعدين نحاول نضبط الأكثر من حيكون. لو تكلمنا على تقنيا، المنصة هنا 10 ملم، هنا 7 ملم، السرعة هنا والسرعة هنا، ولكن لازم نقول أنه البنش مارك هو الفارق الأكبر. البنش مارك حق الميت 20 برو هنا أعلى رغم بعض الانتقادات اللي جت على هذا البنش مارك، ولكن من هدف البنش مارك يعطيك أداء أكثر على الجوال. فهنا الكفة بترجح للميت 20 برو مع كامل الاحترام والتقدير لنفس النوت 9. تعرفوا؟ لا بحطها تعادل كذا، أنا بحطها تعادل هنا. البصمة بالنسبة لك أريح تكون من وراء الجوال أو البصمة في الشاشة تحب أنها تكون مبتكرة وحتكون في مكان واحد موجودة على نفس الشاشة؟ مسألة الأشياء الأخرى بفك الجوال بالوجه وبالباترن كلها موجودة في الجوالين، بس مسألة البصمة في الشاشة حركة، ما حد يقدر يقول ما هي بحركة. السرعة اللي موجودة أكيد في البصمة الخلفية أكثر، تحكمك واستغلالك في البصمة الخلفية لنفس الإيماءات، الجستشرز، ترفعها تنزلها، تقلب صور، أكيد هذا شيء موجود مع نفس النوت 9 وغير موجود كونسنو راحت الحساس راح. فأنت أكيد لك الخيار في هذا الموضوع، ويظل الأمان والخصائص فك الجوال كلها موجودة بشكل كامل. الدخول الآمن، النوت 9 يقدم عدة طرق للحماية، تختار أنت منها اللي تبي. فمثلا عندك البصمة، النمط، الرسم هذا، وأيضا الرقم السري والصورة المدمجة القزحية مع الوجه، وتعتبر من أكثر أنواع الأمان على الجوالات. أيضا النوت 9 يقدم الملفات المحمية حقة النوكس واللي يصعب اختراقها. الميت 20 برو أيضا عندكم البصمة اللي مدمجة في الشاشة، عندكم النمط، وعندكم نقدر نقول الكود السري، وأيضا يمسح الوجه بتقنيات ثلاثية الأبعاد زي اللي نوعا ما موجودة في الآيفونات، والمفروض أن هنا أيضا دقتها عالية. كل الجهازين يقدمون خيارات متعددة للدخول، تقدر تختار منها اللي يناسبك. ونقدر نقول أيضا تعادل. ليش؟ لأن النوت دمج الوجه بالقزحية، والميت حط الوجه ثلاثي الأبعاد. البصمة في الشاشة ممتازة، ولكن ليست بسرعة البصمة العادية واللي تطورت خلال سنوات كثيرة. الكفة ترجح عند مين؟ الكفة ترجح عند النوت. ليش؟ لأنه السرعة حقة البصمة أعلى، وأيضا لو جيت ودققت بشكل جدا قوي على أساس أنه التحدي هنا واضح أنه عالي، حنقدر نقول أنه بصمة الوجه دقيقة، ولكن في أشخاص قدروا يهزموها اللي هم توائم. موضوع نوعي مرة بسيط ما يسوى، ولكن لازم ندقق على أساس نجيب الفائز في التحدي القوي هذا. فأقدر أقول أنه في عندنا فيديو شغالين عليه قدرنا نثبت إنه بصمة الوجه ليست الأأمن فقط في شريحة صغيرة من المجتمع اللي هم التوائم، فقدرت نفس الدمج بين قزحية العين والوجه اللي موجودة في النوت هي اللي تحمي جوالات التوائم، فقدروا يفرقوا بين جوالاتهم بقزحية العين. فأكيد كامل الاحترام أيضا نقدمه هنا للميت 20 برو، كون أنه القدرة اللي سووها السنة ذي في دمج البصمة في الشاشة ممتازة، وأيضا 3D Face. الكاميرا هنا بحر في كل الجوالين، فكل واحد من الأجهزة بدع بمسألة الأنماط، بدع بمسألة العدسات، قدرة فتحة الأبتشر هنا 3 عدسات، هنا وجود ماكرو، كل واحد من الجوالين قاعد فعليا يبدع فيها. فخلينا نشوف التفاصيل سوا. الكاميرا، النوت 9 يجيب كاميرتين 12 ميجا بكسل، الأولى عريضة بفتحة عدسة متحركة 1.5 و2.4، تدعم تقنية البكسل الثنائي الدول بيكسل، والثانية أيضا مقربة بفتحة 2.4 والتركيز التلقائي.
الكاميرتين يجون بمثبت بصري وأيضا فلاش LED. الميت 20 برو يجيب 3 كاميرات خلفية، الأولى عريضة 40 ميجا بكسل وفتحة عدسة 1.8، الثانية عريضة جدا بدقة 20 ميجا بكسل وفتحة عدسة 2.2، الثالثة مقربة بدقة 8 ميجا بكسل وفتحة العدسة 2.4. كلهم يدعمون المثبت البصري والتركيز بالليزر، وعندنا فلاش LED ثنائي. طبعا كل العدسات من تصميم أو بالتعاون في الهندسة مع لايكا. النوت يقدر يسوي لك زوم حقيقي لمرتين وتعطي نتائج ممتازة. الميت هنا حيجيب لك زوم حقيقي 3 مرات ويتفوق على النوت. التصوير الليلي ممتاز في الجوالين. ممكن الميت يعطيك صور أوضح، لكن النوت 9 بيعطيك إياها بشكل أقرب للواقع. أتوقع هذه الفقرة تعتبر تفضيل شخصي أكثر، بس على فكرة التصوير الليلي مع العدسة الواسعة جدا في الميت بتعطيك نتائج يمكن ما شفناها في هواتف من قبل. تصوير البورتري ممتاز في الاثنين ويبدو حقيقي أكثر في النوت، لكن الميت بيعطيك ألوان أكثر متوازنة. النوت بيسمح لك تتحكم بفتحة العدسة في التصوير، بتقدر تتحكم بالتغبيش في الخلف وسحب الضوء عند التصوير. في تصوير الفيديو النوت يتفوق من ناحية قدرته على تصوير ال 4K وال60 إطار، لكن ثبات الكاميرا في الميت أفضل بشكل ملحوظ. أيضا العدسة الواسعة للميت قابلة للاستخدام في تصوير الفيديو وتقدر تاخذ تفاصيل أكثر. من ناحية تصوير الفول HD الأداء مرة متقارب، يعني التصوير فول HD ترى أكثرنا يصور فول HD دوما. في التصوير البطيء ينتصر سامسونج بسهولة لأن الالتقاط أجمل وأصفى، كلهم يصورون 960 إطار في الثانية بدقة 720. الميت 20 برو يصور فيديو بتقنية البوكيه بحيث يعزل لك في الخلفية وتقدر تحط خلفيات اختيارية لك. في التصوير الثابت في الإضاءة الجيدة جدا بنشوف تنافس كبير، فصور بتكون عندك أفضل في الميت وأخرى أفضل في النوت وبعضهم شبه متطابقين. النقطة اللي بتكون ملاحظة في أغلب الصور هي أن صور النوت دافئة وصور الميت باردة مشبعة بإثراء الألوان. الذكاء الصناعي في كاميرا الميت أدائها أفضل من النوت وممكن تعطيك صور جاهزة للنشر في انستغرام بعدين بتقدر تعدل تلقائيا. لكن النقطة اللي بتفرق أكثر لمستخدمين الميت هي العدسة الوسيعة جدا اللي في أوقات كثيرة تعطي صور فنية رائعة للمناظر الوسيعة أو حتى الضيقة لو استغليت بشكل صحيح الكاميرا والزوايا حقتها. أيضا ميزة بتفرق لمصلحة الميت 20 برو هي تصوير الماكرو، بحيث تقدر تقرب من أي شيء وتصور تفاصيل واضحة جدا. معظم الهواتف ما تقدر تقرب أكثر من 5 سنتيمتر، ولكن الميت المفروض إلى 2.5 سنتيمتر. أحيانا ما تضبط معاي صح، ولكن لما تضبط طلعت ماكرو صح. وبسم الله الحين هنا تصوير الفيديو. لاحظين على طول جينا على الشمس، فهنا عندنا الاستوديو، هذا هو الاستوديو. لاحظين مسألة الثبات والألوان، كل الاثنين على نفس القاعدة، وهذه القاعدة انتو المفروض أنا قاعد تعطي نفس التأثير على كل الكاميرتين. في تيك بيلز هذه تقنيات. لاحظين هنا في ألوان عندنا كثيرة موجودة. اوكي برضو نجي للاستوديو ثاني. ولو تكلمنا على الصوت، خلينا نقول انه هذا الصوت الحين اللي جاي عندكم من النوت، هذا الصوت اللي قاعد يجي من النوت. فتجربة الصوت 1 2 3 المفروض ان الصوت برضو الكابتشرنج حقه جدا جيدة. ننتقل على الصوت اللي موجود عند الميت 20 برو. هذا الصوت اللي انتم قاعدين كمان تسمعوه حسب الكابشرة اللي صارت في الميت 20 برو. اوكي المفروض انه شغلنا الشاشات، ما ادري ليش ما شغلنا الشاشات، بس هذه جزئية من تيك بيلز. الكاميرا الأمامية في النوت 9 تجي بدقة 8 ميجا بكسل وفتحة عدسة 1.7، تدعم التركيز التلقائي وتدعم ال HDR التلقائي. الكاميرا الأمامية في الميت 20 برو تجي بدقة 24 ميجا بكسل وفتحة عدسة 2.0. الصور الثابتة في النوت بيتفوق في التفاصيل لأنه ما يستخدم خصائص تجميلية مثل الميت. الفيديو أيضا يتفوق النوت لأنه يقدر يصور لك كواد HD، أما الميت فيصور الفل HD. كاميرا الميت الأمامية بشكل عام تتفوق فيما يتعلق بال HDR سواء فيديو أو صورة، وهذه بتفرق معك في التصوير الخارجي بالذات في أجواءنا كذا المشمسة دائما. لو تكلمت عن الكاميرا الأمامية الحين، هذه التجربة حقت الكاميرا الأمامية. فعندكم
عليكم، كل الجوالين قاعدين يصوروا بالفيديو. وأيضا لو تكلمنا على هذه كاميرا النوت الحين قاعد أطالع فيها، وهذه كاميرا الميت قاعد أطالع فيها. أثناء التحرك هنا حتلاحظوا إنه مثلا ورا ما في شمس، فالحين هذه الإضاءة كيف حتأثر على نفس اللقطة. هناك جاي من عندنا الإضاءة حقت الشمس. أوكي، فنرجع لاحظوا الألوان كيف تتعدل أكيد تلقائيا. وكل الجوالين المفروض لما القاعدة حقتنا قاعدين يعطوا نفس اللقطة تقريبا. الكفة ترجع عند مين؟ هنا تنافس كبير، لاحظتوا تفاصيل هنا شوي هنا شوي، فكل الجهازين يقدمون أشياء رائعة ورهيبة، وما حتندم مع كاميرا أي واحد من هذول الجوالين إلا في التدقيق الزيادة اللي أنا ذكرته. فساعتها إذا في شيء دققت فيه على جوال أكثر اعرف إنه هذا الجوال أنسب لك. إحنا من ناحيتنا بنلاقي إنه هنا حيكون تعادل. تصدقوا مع كثر التعادلات في هذا الفيديو متشوق مين اللي حيقدر ينافس الثاني على هالنقاط اللي تعادلوا فيها السنة الجاية ويتفوق بشكل واضح. الكاميرا الأمامية كمان نتكلم على تحدي رايق بين الجوالين. شخصيا مع التجربة اللي قاعدة تيجي هنا وهنا ألاقي أن الكاميرا الأمامية ما زالت في السامسونج أفضل من ناحية الشاربنس الحدة من نفس اللي موجودة في الميت 20 برو، مع الاحترام والتقدير لوجود مجموعة حساسات والقذلة خلاص تعودنا عليها، القذلة موجودة ما لها دخل في الكاميرا بس القذلة تيجي دائما في الخاطر. ومن ناحية البطارية والشحن أكيد كل الجوالين مع كل التقدير للمستخدمين قاعدوا يعطوا الشواحن حقت السرعة الكاملة، الشاحن السريع هنا مسمينه الثندر السوبر تشارج واللايتنينج سوبر تشارج. وهنا عندكم أكيد الشاحن السريع حق سامسونج، فكل الجوالين قاعد يجي في العلبة الشاحن السريع. كل الجوالين فيهم إمكانية الشحن اللاسلكي، كلهم يدعموا أو يقاوموا المويه والغبار. وأيضا مسألة الشحن اللاسلكي العكسي، هنا جت فقط الشحن اللاسلكي العكسي. فعليا هذا يمكن أكثر شيء تقدر صاحب الجوال يقدر يقول لواحد جوالك يدعم شحن لاسلكي خلينا نشحن لك إياه إذا فاضي. وفعليا مع الرحلة وإحنا جايين من نفس المؤتمر حق الميت 20 واحد من الشباب شحن جواله من نفس الميت 20 برو، جوال الثاني شحنه من الميت 20 برو. فالشحن العكسي رايق كويس. سعات البطاريات هنا نتكلم على 4200 ملي أمب وهنا نتكلم على 4000 ملي أمب، فأكيد سعة البطارية هنا أكبر، حجم شاشة أصغر، فأكيد هنا برضه حيعطيك الأداء البطارية أكثر. بلوتوير ما بلوتوير لا المفروض ما نتكلم عليه بشكل كامل، ولكن المفروض كل الجوالين حيعطوك الوقت الكافي، وقت يؤديك أعمالك وأغراضك بشكل كامل، مع ميل الكفة شوي للميت 20 برو كون فيها الخصائص المزايا ذي الإضافية، الشحن العكسي، وجود 1200 ملي أمبير زيادة، وأكيد عندهم إلى 4 أمب نفس الشاحن السريع يعطي. فأكيد هنا الكفة ترجح للميت 20 برو، بس لازم برضه أعيد وأقول التفاصيل. البطارية النوت 9 يمتلك بطارية 4000 ملي أمبير، والجهاز يدعم الشحن السريع بحيث يشحن 37% تقريبا خلال الساعة. أيضا الشحن اللاسلكي، والجميل أن الجهاز يجي معه شاحن سريع. الميت 20 برو يملك بطارية 4200 ملي أمب، يدعم الشحن السريع بحيث يشحن 70% في نصف ساعة إذا استخدمت الشاحن اللي في العلبة. يدعم الشحن اللاسلكي، وهنا جابوا ميزة الشحن اللاسلكي العكسي اللي تقدر تشحن فيه جوالات اللي تنشحن لاسلكيا فمن نفس الميت، فقلب باور بانك، شيء رايق. وعلى فكرة مسألة أن الجوالات تصير باور بانكس عن طريق السلك، إذا جبت سلك اسمه OTG on the go تقدر أي جوال تقريبا تشحن منه جوالاتك الثانية، وهذا شيء زمان قدمته الأجهزة، ولكن هنا أول مرة يجي شحن لا سلكي عكسي جاء مع الميت. الكفة ترجع عند مين؟ تقريبا سنويا، وفي نفس هذه الفقرة تنتصر سلسلة الميت، ولا زالت خصوصا مع تقنية الشحن اللاسلكي العكسي ينتصر، ولكن الفارق جدا قليل، والنوت برضو أداؤه خرافي ما حد يقدر يتكلم عليه في البطارية. الفئة الأساسية من كل الجوالين نتكلم على 128 جيجا بايت سعة تخزينية و6 جيجا بايت من الذاكرة، ولكن هنا النوت 9 قدم لنا السعة اللي هي 512 جيجا بايت مع ذاكرة 8 جيجا بايت. نتكلم على شيء أكبر للناس اللي تحتاج كرف. هل تحتاج السعة دي كلها ولا لا؟ أكيد شيء راجع لك، ولكن نتكلم أن السعة التخزينية موجودة. النانو ميموري كارد، فعليا مين فيكم شاف نانو ميموري كارد؟ شفناه بس بمؤتمرهم تكلم عليها، بس أحد شاف في السوق وين في ميموري كارد نانو؟ شخصية ما شفت إلى الحين، وحتيجي وحتنتشر زيها زي كل الذواكر اللي تبدأ. ولكن الشيء المتبنى أكثر أكيد هو المايكرو SD كارد اللي موجود هنا عندنا في النوت 9، ونشوف التفاصيل الأخرى. الاتصال والتخزين. النوت 9 يقدم مساحة تخزينية داخلية 128 جيجا بايت مع 6 جيجا بايت للرام، و512 جيجا بايت مع 8 جيجا بايت للرام. أيضا يدعم شريحة اتصال ثانية أو كرت ذاكرة 512 جيجا بايت. الميت 20 برو يقدم مساحة تخزينية
التخزينية الثابتة اللي هي 128 جيجا بايت مع 6 جيجا بايت ذاكرة، فما عندك خاصية 8 جيجا على الميت إذا أخذت البرو. يدعم شريحة اتصال ثانية أو كارت ذاكرة من نوع نانو تصل إلى 256 جيجا بايت. هذا النوع من الكروت صغير جدا ويمكن حنشوفه مستقبلا يبدأ ينتشر. الجهازين يمكن تحويلهم لأجهزة كمبيوتر مصغرة من خلال إيصالهم بالشاشة باستخدام الوصلات المناسبة، وتحويل شاشة الجهاز لفأرة تحكم أو لوحة تحكم. أيضا الميت يستطيع القيام بهذا لاسلكيا إذا اشترت القطعة الإضافية اللي تدعم هذا الشيء. كلا الجهازين يدعمون ال NFC والبلوتوث 5 في الخدمات السحابية المختلفة، ودعم الأجهزة من حولهم بشكل مطابق تقريبا بنفس النظام حق الأندرويد. لكن الميت 20 برو يدعم أحدث تقنية لهواوي للنقل اللي هي 3، واللي تقدر أنها ترسل الملفات حتى لأجهزة أبل. أيضا في إمكانية نقل الملفات والصور من خلال اللمسة الواحدة، وهذه تعمل حتى مع الحواسيب إذا موجود عندك ال NFC بينهم. النوت 9 معروف أنه الأسرع في الساحة في شبكات الواي فاي وال4G، والاختبارات الأخيرة تبين تفوق الميت 20 برو في سرعة الواي فاي في 40% تقريبا إلى 10% تقريبا في ال 4.5G. الميت 20 برو يقدم خدمات مدعومة من زين عندنا في المنطقة مثل مكالمات الواي فاي والصوت من خلال البيانات اللي هو الفولتي. أيضا الميت 20 برو يقدم الأشعة تحت الحمراء، ممكن مو كثيرين يستخدموها، لكن يعني أحيانا كويس جوالك ذا اللي شريته ب3000 تقدر من خلال تشغل مكيف وتلفزيون. وعلى فكرة نقطة الدعم حق الفولتي والواي فاي هذه تعتمد على المشغل اللي موجود عندك، فإذا أنت ما عندك مشغل يدعم هالخاصيتين يمكن ما تهمك أبدا. فالكفة ترجع عند مين؟ يتفوق النوت فيما يتعلق بالمساحات التخزينية، بينما يتفوق الميت 20 في سرعات وخدمات الاتصال، خاصة لو عندنا زين. بس مو كل الناس عندها شرايح زين، احتياجاتك الشخصية هي اللي بتحدد الفائز، عشان كذا بنعطي نقطة لكل واحد، فهنا أيضا حيكون تعادل. جزئيا من الفضفضة والمزايا الإضافية، فنتكلم على ما زالت هواوي تحط الأشياء الأساسية اللي دائما نحبها، ولكن هنا أخفقت بشيء. فالأساسية اللي نحبها زي وجود انفراريد، شيء أساسي كذا بسيط، تحكم فيديوهاتك، فيديوهات مين عنده فيديو، تحكم بالمكيفات، تحكم بأجهزة التلفزيون والأشياء ذي. ولكن الشيء اللي يحس في الخاطر شالوا المنفذ حق السماعة. طبعا هم من أول أخذوا هذا التوجه وموجود عندك الوصلة في العلبة، ولكن يظل منفذ السماعة يعطيك هنا حس إن أي سماعة تقدر تشغلها. الصوت في كل الجوالين كويس. والفضفضة عن مسألة الوكيل هنا في المملكة العربية السعودية، كل واحد فيهم قاعد يجتهد إنه يعطي أفضل تجربة لنفس المستخدمين في المملكة العربية السعودية، وما حد ينكر مسألة الضمانات اللي كلهم يعطوها، مسألة التلميع حق الجوال، النقوش اللي تيجي على الأجهزة، مسألة هنا السعر الرمزي لتبديل الشاشة، فكلهم قاعدين يحاولوا يضيفوا المزيد. وأيضا مسألة الشحن العكسي اللي موجود هنا عند نفس الميت 20 برو يمكن يفيد البعض. القلم هنا وإمكانيات التنقل واستخدامه كريموت يمكن يفيد البعض. فالإمكانيات الإضافية في كل الجوالين وصلت مرحلة حلوة، مو إنه بس كذا زيادات وبس، لا، أشياء رايقة. في الكونكتيفيتي والاتصال لو كانوا المشغلين يدعموا كل شيء عندنا كان هذا حيكون من أسرع الأجهزة. وهنا عندنا ابتكروا في مسألة اللينك وما اللينك بوجود السلك، وهنا تابعوها بمسألة الكاست حقهم، الميرور كاستنج. هي أصلاً تقنية الميرور كاستنج، مو مسألة زي هنا كيبل. فكل واحد قاعد يبدع. هنا نتكلم دكسر مدمج، هنا يبغى لك قطعة الكاست أو السلك، كل واحد قاعد يبدع، وهذا شيء جداً ممتاز. كلهم يجتهدوا أنهم يقربوا لنا أكثر بالخصائص، شيء حلو، كل واحد يبي له نقطة بالراحة. خصائص إضافية. النوت 9 يمتلك تقنية الواتر كاربون للحفاظ على حرارة الجهاز، وهي مجدية جدا. أيضا الميت يمتلك تقنية السوبر كول لنفس الغرض، ووفقا لبعض الاختبارات فالأداء مرة متقارب. النوت 9 يمتلك القلم، وهو أحد أقوى نقاط الجوال اللي تم تعديلها. القلم يمديك تخفيه داخل الجهاز وبيبدأ يشحن تلقائيا بحكم انه في بطارية مدمجة. القلم توصل مع النوت 9 من خلال بلوتوث، بيقدم لك اختصارات كثيرة، وتقدر تتحكم بتطبيقات عن بعد من خلال القلم، مثل تطبيق الكاميرا وعروض البرزنتيشنز والسناب شات واشياء كثيرة تقدر تسويها. وعلى فكرة عروض البرزنتيشن يعني انت تشبك نفس الجوال النوت على الشاشة، تسوي عروض برزنتيشن باوربوينت، والقلم تصير تقلب فيه، حركة رايقة. أيضا النوت يمتلك اختصارات كثيرة متعلقة بالحواف المائلة مثل الوصول السريع لجهات الاتصال وبعض التطبيقات، بوصلة، مسطرة، أشياء زي كذا مو كل يحتاجها. ولكن النوت 9 أيضا يمتلك المساعد الشخصي بيكسبي، مساعد شخصي خاص فيهم. وكمان لازم نقول أن النوت عندك منظومة كاملة، عندك النظارات، عندك الكاميرا 360، فهذه الأشياء تثري
تعطي محتوى إضافي ما عند أي منظومة حاليا من الأجهزة الذكية. هذه الأشياء مو كل الناس تحتاجها، ولكن يظل في عندك خيارات أكثر ومنظومة كاملة. ولا ننسى السمارت ثينجز وربط نفس الجوال بمنظومة الأجهزة الذكية المنزلية إذا أنت تستخدمها. يعني معليش، مما عنده مثلا أو يعرف أحد عنده تلفزيون سامسونج، ففي سمارت ثينجز، وهذه سمارت ثينجز تقدر على طول من الجوال تتحكم بالشاشة وتفتح التطبيقات وتثبت وتوازن وتقارن. فهنا هذه أيضا المنظومة الذكية تثري نفس تجربتك مع سامسونج. صحيح أن الذكاء الصناعي يعتبر جزء من النظام والمعالج ودوره كبير في الاستخدام، يخلينا نتذكره هنا، والسبب أنه راح يدعمك تقريبا في معظم استخداماتك في الجهاز، وبتستفيد منها الكثير حتى لو بدون ما أعلمكم فائدته وسرعته في التطبيقات وأدائه. أنت هذا الشيء بيصير تلقائيا معاك وبتستفيد. نقدر نقول أن هواوي ممكن هي المتفوقة حاليا في نقطة الذكاء الصناعي، ولكن لاحظ أننا نتكلم عن الذكاء الصناعي للمعالج مو للمساند الشخصي. عندنا أيضا النوت 9 حافظ على منفذ السماعة، وهذا الشيء مو موجود في الميت. وما ننسى أن الجهازين يقاوموا الماء والغبار بمعيار اللي هو IP86. الكفة ترجع عند مين؟ هنا يمكن نسميها خصائص إضافية، وكلهم أبدعوا. بالنسبة لك تشوف الأنسب ومنها تقدر تختار. إحنا نميل على الأشياء اللي قدرنا نستفيد منها كخصائص إضافية للسامسونج، وأيضا مع كامل الاحترام والتقدير لنفس الميت والقدرات العالية اللي يؤديها. فالنقطة هنا عندنا تروح لسامسونج. الأسعار وخدمات ما بعد البيع. النوت 9 سعره يبدأ من 3600 ريال سعودي تقريبا بسعة 128 جيجا بايت، ويجي معاه شحن سريع في العلبة وسماعة AKG وغطاء حماية بلاستيكي. خدمات الضمان من سامسونج وموزعينها متوفرة مع تبديل الشاشة مقابل مبلغ رمزي في الشهور الأولى الستة، وأيضا وجود متخصصين يتابعون المشاكل يقدروا يساندوك من نفس سامسونج. وأيضا سامسونج بشكل رسمي تقدم الكثير من الإكسسوارات المختلفة من أغطية وواقيات وشواحن وأشياء زي كذا لنفس الجوال. الحين الميت 20 برو سعره 3300 ريال سعودي، ويتوفر في العلبة غطاء البلاستيكي والشاحن السريع وسماعات المنفذ حقة USB الإكسسوار هذه والسلك ما ننسى. أيضا الجهاز موجود وبدعم قوي من هواوي. في عندكم خدمة الصيانة والVIP والأشياء اللي كثيرة تجي مع نفس الجوال، مرتين تنظيف في السنة، ظاهر يسوي لك اتشن برضه على الجهاز، هذه تحت التأكيد. الكفة طيب ترجع عند مين؟ كل الجهازين يقدم سعر ملائم للمزايا، وعندك كمان الشركتين يتنافسون في قوة في جانب الخدمات ما بعد البيع بالذات هنا في المملكة. فنقدر نقول الكفة متوازية للطرفين، فأيضا نقطة لكل واحد. ولما نيجي للسعر فأكيد فاتورة اللي تجي مع النوت 9 أعلى بشوي وقت الإصدار منها اللي حتيجي مع نفس الميت 20 برو، وكل واحد من الاثنين حيجي مع خصائص وإمكانيات. وأرجع أقول هم كل الاثنين للأعمال، المفروض أنهم مركزين على مسألة الأعمال. فشخصيا من ناحية الشاشة وكمال الشاشة هنا للأعمال وتقسيمها حتكون أفضل، بالذات لما تتكلم على لوحة المفاتيح والعرض الأكبر اللي يعطيك راحة للوحة المفاتيح أكثر. ولكن هنا أنا دخلت مو مبدأ مقارنة، دخلت مبدأ تدقيق أكثر على نفس الجوالين. هذا الجوال برضه في حجم الشاشة جدا كويس وممتاز، والقدرة موجودة فيها التنبيهات وانتهينا صلى الله وبارك. وهنا يجي نفس الوكلاء زي ما ذكرت قبل شوي في الأشياء الإضافية أنهم قاعدين يقدموا كل ما عندهم، قاعدين يعطوا خدمات دعم، قاعدين يعطوا تنظيف تلميع أشياء، خدمات بيع، قاعدين يعطوا في نفس العلبة أشياء كويسة. كل الجوالين كويسين بشكل جدا كامل. إذا كفة مين رجحت بالضبط؟ أول خليني أوضح أنه مسألة الثوب آخر الفيديو بشرح ليش أنا الحين لابس ثوب وشكلي شوي متغير. الحين لما نتكلم على كل الجهازين من ناحية النقاط في هذه المقارنة، لو لاحظتوا تعادل الاثنين، الكفة متوازية، وهذا يعتبر شيء بالنسبة لنا جدا قوي، انه لأول مرة جهاز النوت في نوت 9 هنا يتوازى او يتعادل مع جهاز ثاني اللي هو الميت 20 برو. شيء مو طبيعي بالنسبة لنا، وكثير من الجدالات صارت على النتيجة هذه، وكثير من الاشياء تكلمنا عليها، وعلى اساس كذا حاولنا ندقق. هنا وصلنا مستوى احترافية جدا عالية في الأجهزة، وهذا الشيء اللي نبغاه من شركات الجوال، إنهم فعليا يحاولوا يستثمروا، يحاولوا يقدموا لنا كل شيء إحنا نحتاجه. هنا في بعض الأشياء اللي ودنا تتحسن، وهنا في بعض الأشياء اللي ودنا تتحسن. هنا حتلاقي شيء ما حتلاقيه هنا، سينفرد مو شيء بسيط ولكن قاعدين ندقق. هنا حتلاقي منفذ سماعة ما في هنا، برضو من ناحيتنا قاعدين نحاول ندقق. بس لو نشوف النتيجة النهائية والتعادل، فعليا ما في أحد أخذ أحد هذول الجهازين وحيتندم من ناحية الاستخدام.
كل الشركتين مجتهدة حاليا في إعطاء التغييرات، إذا تفضل بدون نوتش، وإذا تفضل بنوتش، إذا تفضل من سامسونج، إذا تفضل من هواوي، إذا تفضل بصمة مدمجة خلف الجوال أو شيء مدمج في الشاشة، إذا تفضل كاميرات تعطيك إمكانيات التغيير في الأبيتشر، أو إذا أنت تبغى ماكرو وعريضة مختلفة عن الكاميرات الأخرى. كل الجوالين تعادلوا بكفاءة، ويمكن أنت النتيجة اللي طلعت معك مختلفة، كن عطيت بعض النقاط لجوال على عكس الثاني، ومتأكد أنها نتيجة مرضية بشكل جدا كبير. ولكن أبغى أعرف وش الجوال اللي المفروض نقارن مع الميت 20 برو بعد ما قارنا في النوت 9. عندكم التصويت أمامكم على الشاشة وقولوا لنا. خلصنا من مسألة المراجعة، ممتاز. الحين أقول لكم ليش لابس ثوب. بكل بساطة الفيديو ذا قاعد معنا 3 أسابيع عشان نسويه، ففي نقاط في التختيمة كان لازم أذكرها، وبالفعل عدنا تصوير التختيمة عشان أذكر هذه النقاط لما نتكلم على الجوالين هذول. يعتبروا أفضل ما في السوق حاليا من ناحية نظام الأندرويد. صحيح البيكسل يقدم أشياء وعندنا جوالات أخرى تقدم أشياء، ولكن الاثنين هذول بالفعل راس براس. حتى لو شفنا التوب 2 سيلرز، أعلى 2 يبيعوا جوالات في المنطقة حاليا وعالميا هم سامسونج وهواوي. هم قاعدين ينافسوا بعض بشكل جدا كبير، وبالذات انه الاثنين قاعدين على منصة او نقدر نقول منظومة الاندرويد. نهاية الفيديو كل فيديو، سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كمية الفرحة اللي فيني مو طبيعية اني بقدر امشي اروح البيت. والله رهيبة.